مرحبا يسعد اوقاتكم. الفيديو الماضي حكينا فيه عن ترمينولوجي وعن السكشنينج والبارتنج واسم كل سكشن وكل بارتنج، وقلنا انه المره الجايه بدنا نحكي عن ميثودولوجي، عن الهير كاتنج تكنيكس، ونشتغل كل وحده نشوف كيف تنشغل. المره الماضيه اعطيتكم تمرينين تعملوهم بالبيت، هن الون بليد كاتنج، والثاني هو الفليب، كيف بنعمل فليب وقت نكون عم نمشط ونقص. في شيء تذكرته بدي اقول لكم اياه انه بيسهل عليكم التمرين هيدا، انه قبل ما نعمل الفليب بتكون هيدي البنكي على الفينجر ريست، بنشيلها وبنرجعها لورا، بعدين بنعمل فليب، بعدين هيك هيك هيك. فاذا اول شيء بنشيل البنكي عن الفينجر ريست، بنرجعها لورا، بنعمل فليب وبيكون المقص بهيدا الشكل، بنرجع وقتها بدنا نرجعه بنعمل هيك، واوتوماتيكلي بتشوفوا انه هيدي بترجع لمحلها البنكي وقتها نعمل الفليب. خلينا نعمل هيدي البنكي، رجعناها لورا على البطيء، عملنا فليب. هلا هيك بالبنكي كمان نحن عاملين مهديين المقص، نحن عم نمشط. لاحظوا بالبنكي بنهدي المقص، وقتها بدنا نرجعها نعمل هيك، اوتوماتيكلي بترجع لمحلها. هلا رح نبلش بالبلانت كاتنج ومنكفي بالتكنيك وحده بوحده. بالنسبة للبلانت كاتنج تتذكروا قلت لكم اذا عم نقص بشكل افقي ما بنعمل المعصم هيك، بنعمله هيك لحتى نضلنا نحافظ على وضعية مستقيمة للايد، يعني ما تكون مطعوجة هيك، هيدا الشيء ممكن يأثر على ايدنا. فنحن عم نعمل هاي الوضعية. كيف بدنا نسوي؟ هيدا قفل مقص بدنا نهديه هون، وهودي الاصبعين بنهدي فيهم هيدي البليد، يعني البوزيشن هو هيك. لاحظوا هودي الاصبعين هون مهديين البليد ما بيخلوها تتحرك، وهيدا هون مهديينه بقفا ايدنا، وهي بس اللي عم تتحرك بهيدا الشكل. كيف بدكم تتمرنوا انتو وقتها بدنا نحرك بليد وحده؟ رح ميل ايدي كرمال تشوفوا. دايما بدكم تاخدوا من اليمين للشمال. فاذا هيدا هو التمرين اللي بدكم تعملوه بالنسبه للبلانت كاتنج، دايما تحركوا بليد وحده ومن اليمين للشمال. هلا نحن هيك عم نمشط، نعمل هيدا منرجعه لمحله هيك بهيدا الشكل. رح ميله لحتى تشوفوا. باصبع واحد بنحرك بليد وحده ودايما هيك. هلا رح اعمل قدامكم البلانت كاتنج على خصلة شعر. بدي اقلكن شي، نحن وقتها بدنا نمشط بنعمل هيدي الفليب، منرجع منمشط. وقتها بدنا نرجع هيدي منسميها بوكيت، اللي هي تقاطع هودي الاصبعين منسميها بوكيت. فانتو المشط بعد ما مشطوا في وين بدكم تحطوه بالبوكيت، بس بدكم تحطوه بطريقه انه هيدا المشط ما يضايقكم بالحركه، يعني او بتحطوه هيك او بتحطوه هيك. اذا كان انتو عم تشتغلوا هون بتحطوه بالبوكيت يطلع طلوع لحتى ما يزعجكم، انتو بتسيطروا على الوضع. او اذا كان بتحطوه لتحت بالبوكيت وبيضلوا نازل نزول هيك ما بيضايقكم. خلينا نشوف. بنحط هيدا المشط بالبوكيت، بنرجع المقص مثل ما كان بطريقة ثابتة، المعصم ثابت. هاي هي بنحرك بس الابهام. ليش منقلها بلانت كاتنج؟ لانه بلانت ما في افلاج، ما في كات ثرو، ما في ثيننج، بس بلانت. رح ننتقل هلا للبوينت كاتنج. البوينت كاتنج ما بتنعمل الا على شعر ناشف، يعني على شعر مي ما فينا نعمل بوينت كاتنج. البوينت كاتنج هي بنعملها بهيدا الشكل، الشعر ناشف 100%. بنحط هيدي بالبوكيت، هيدي بنعملها هيك مثل المروحة. كيف بنعمل هيدي مثل المروحة؟ بنحط هيدا بالبوكيت، بنعمل هيدي مثل هيدا الاصبع بنحطه بالنص، وهيدي الاندكس بنصير بنبرمه. عرفتوا كيف؟ يعني هيدي هيك، هيدا صار مبروم، وهيدي صارت مثل المروحة. بنحط هيدا بالبوكيت بنعملها مثل المروحة. نحن وعم نسكر البليد بنسحب لبرا، بنفس الوقت بنسحب نحن وعم نسكر ومنبرم. هيدي الفان منقلها،
بنبرمها نحن وعم نشتغل. هلا رح ننتقل لتكنيك اسمها سلايسينج وفي اشخاص بيقولوا لها افيليتنج. السلايسينج رح نشوف كيف. هاي مشطنا الشعر، بنحط المشط بالبوكيت، بنرجع المقص وبنفتحه نص فتحة، ونحن هيدا بنعمل هيك. نص فتحة، هيدي منقلها سلايسينج. هلأ بدي انتقل على تكنيك منقلها سلايدينج. هي إذا معكن مقص سويفل مثل هيدا فيكن تعملوا هيك. إذا ما عندكن سويفل لأنه هو ما بيبرم، بكل بساطة بتشيلوا ايدكن من هون وبتحطوها بالقفا وبتشتغلوا. بس أنا لأنه هيدا سويفل بيبرم، منحرك وحدة بس الإبهام نحن ونازلين، يعني هيك. ونحن عم نسكر، ما منسكر على الآخر، يعني منسكر شي بسيط. نحن عم نمشي المقص منصير منسكر شي بسيط، وهيدا بيعطينا لايرز بدون ما نخسر من الطول. وفي طريقتين. الطريقة الثانية انكم ما تحركوا المقص، البليدز اثنيناتهم يكونوا اثنيناتهم ثابتين ما بيتحركوا، يعني هيك اثنيناتهم ثابتين. لاحظوا اثنيناتهم ثابتين والمقص مفتوح نص فتحة وبيضلوا على هيدا الشكل. فإذا في طريقتين. الطريقة الأولى أنه نحرك بليد وحدة، الطريقة الثانية أنه اثنيناتهم يضلون ثابتين، أو منعمل هيك أو اثنيناتهم بيضلون هيك والمقص ماشي، يعني هيدي هيك ثابت، وإذا بدنا نحرك هاي طريقة تانية، واثنيناتهم منقلن سلايدينج. هلأ في عنا تكنيك اسمها سليذرينج. هيك بتنشغل. اوقات الاطراف، هلا انا بالشعر اللي عندي الاطراف منا كتير سميكي، بس اوقات بيكون في عنا كتير تقل بالاطراف ونحن بدنا نعمل موفمنت او الشعر يصير باونسي. فكيف بنعمل هيدا الشي؟ نحن وعم نسكر البليد بنطلع طلوع كأننا عم نعمل هيك. اوكي، يعني نحن وعم نسكر بنطلع كأننا عم نعمل باك كومينج. وصلنا على تكنيك منقلها تكستشر كاتينج. هيدي التكستشر كاتينج ما بنستعملها بالشعر الطويل، بس بالشعر القصير الديجرادي. بس انا هلا رح اعملها بس لحتى فرجيكم كيف، والا هي ما بتنعمل على شعر طويل. بعد ما مشطنا نلقط الخصلة بنعملها تويست كلها من اولها لاخرها تويست. منشيل المشط منحطه بالباكيت، منرجع هيدي. شوفوا اذا بدنا نخفف فوليوم من جوا لبرا هيك، المص مفتوح نص فتحة وما عم بيتحرك، بس عم بيعمل هيك. اذا بدنا نزيد فوليوم ونزيد الحجم منصير بالعكس، من برا لجوا باتجاه الروتس. خليني فرجيكم. هيدا هيك هلا عم نخفف حجم لانه من جوا لبرا. اذا بدنا نزيد حجم نعمل لها تويست. هلا بدنا نزيد حجم هيك عم نزيد حجم. اذا بدنا نخفف حجم بالعكس، انا هلا ماني قادر كتير شد لانه هيدا شعر طويل، هيك عم نخفف حجم. مثل ما قلت لكم هيدي ما بتنشغل غير بالشعر القصير الديجرادي اللايرد. هلا وصلنا على تكنيك بنسميها الادجينج. كيف بنعملها؟
منحط المشط بالبوكيت، منرجع المقص مثل ما كان، منفتحه ومنقلبه، ومنستعمل بليد وحدة منعملها كأنها هي ريزر. منفوت بقلب الشعر ومنعمل ويفينج، وببليد وحدة منصير منشتغل فيها كأنها هي ريزر. هودي كانوا 90% من الهير كاتنج تكنيكس. ان شاء الله يكون عجبكم اللي اشتغلناه اليوم. ما تنسوا تتمرنوا عليهم، كل ما عملتوا اكسرسايز كل ما بتصيروا متمكنين منهم اكثر. ما تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب، وانا بشوفكم بفيديو جديد. الله معكم.